يا ولدي نحمد ربي، راه كل شيء موجود متوفر، نحمد ربي. نسمع عليا، السرقة موجودة، البطالة موجودة، ال braquage ات موجود، الكذب موجود، المجاعة موجودة، النفاق موجود، ال trafic موجود، البطالة، اللي يحب يعري روحه حر. هذه مش نعمة كبيرة؟ وش تحب أكثر من هيك؟ واش أخي تحبوا بها مسكرة؟ هاي سيد شبيب هذا كل واحد، نحمد ربي ونثنوا عليه. نساوي تلقط في الزبلة في الدبابيز، سمعت، باش تعيش. كل شيء متوفر، ما معناه ما يخصنا من الله نعمة. حكاية تعمل بتشوش هكاك تتكلم وما كل شيء موجود، حكيتك عليه من النوع اللي تحب عليه. ما تلقى ما تخدم برا العصابة واعمل braquage، اسلب العبيد وتروح. يجي مش بريمة ياسر هذه. حالتنا مش متعبة اصلا. ما يبات حد مليح، اسمعت، الهجومات، الضرب، الحرق، التكسير اللي كل ما نعرفوا ليش كنا رايدين بكمة كيكي هو شنو تشوف الواحد كيما يحب يعمل، يعني حتى يحب يهبط الساتين يهبط. شنو قال؟ واشي قال؟ مال الحرية كيفاش؟ تعرف مرينا باربعة او خير من فرنسا، من وقت فرنسا، نعم، فرنسا، بورقيبة، الزين، هذول ما رينا منهم خير، ما رينا منهم خير، كان الكذب اللي يغش الشعب ويحب يترفض، وباش بعد ما يركب في الكرسي يقلب الفيس سواء في الكلام هذاك يدبر به راسه بالكرسي. الله يعطيه مصيبة في بدنه، يبقى كي شارون، لا يموت لا يحيا. امين امين. ونعلة الله على الحاكم الفاسق الشرايبي، نعلة الله على الحاكم الكذاب، نعلة اللي يقول لا يشبك تسب الحاكم، يقولوا خدك كذاب. تو كيف يقول لا يكذب الحاكم يقولوا مالك كذاب. نعلة الله على اللي يكذب، ان الكذب راهو سلطان المعاصي. تو ما عندكش، ما عندكش، لا اجتهد ولم تصب فلك اجر. لا حتى ولو نيتك صافية مع ربي مع الشعب، لا ربي يعفو عليك. وما اللي عنده نية مقعمزة مع المواطنين يعطيه مصيبة في المحل يتولها فيها باش يبعد الشعب يشد بلاصة. تمشي تطلع.